قال: هل بلغكم وفاة الشيخ العلامة ربيع بن هادي عمير المدخلي رحمه الله؟ نعم، بلغنا وبلغ جميع السلفيين كان ممن يحبون هذا الرجل ويدعون له لما يعلمون من جهوده ولما يعلمون من ردوده وتزييف أقوال المبطلين من أهل الأهواء. فنعم بلغنا، وإنا لله وإنا إليه راجعون. فأحسن الله عزاء الجميع فيه. فالحمد لله سمعنا منه آخرا كلاما طيبا فيما يتعلق فيما بينه وبين الشيخ يحيى حفظه الله تعالى، وهذا من توفيق الله له. ولكن أولئك المنحرفون لا يتركون صالحا فيسعون في فساد الصالحين، ولكن الله سبحانه وتعالى يوفق عباده المؤمنين. وإن حصلت هنات فإن العبرة بكمال النهايات لا بنقص البدايات. فالشيخ ربيع لله الحمد وفق لخير كثير، ولا يفرح بموته إلا رجل في قلبه دغل صحيح، وإن خالفنا في بعض الأمور فهو سلفي ويحب السلفيين ويحب أهل السنة ويسأل عن أهل السنة، وهذا معروف من سيرته ومعروف من حاله، وهو من أشد الناس مناصرة لدعوة الشيخ مقبل. فلا نعلم أحدا كان يناصر الشيخ مقبلا كالشيخ ربيع، لا نعلم أحدا من المشايخ المشاهير كان يناصر الشيخ مقبلا مثل هذا الرجل، وكان يحب الدعوة السلفية جدا ومات وهو محب لها ولا شك. ولكن ما علمتموه قبل من أولئك المفسدين الذين أرادوا إفساد الوصال بينه وبين محبيه، والحمد لله خابوا بالخسارة وبالخسران. ويا ويلهم يوم القيامة إن لم يتوبوا فإن فساد ذات البين هي الحالقة. وهم يحفظون هذا الحديث، وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام: فساد ذات البين هي الحالقة. وأعظم فساد ذات البين بين العلماء، فيحصل شر على الدعوة جدا، ويحصل شر على الأتباع، ويحصل شر على المحبين وعلى السلفيين، ولا شك في ذلك. وها أنتم ترون وتشاهدون من الشر الذي حصل بسبب الخلاف بين أهل العلم. تمزق شيء من الدعوة وضعف شيء من الخير بسبب تفرق، وشمت الأعداء بأهل السنة. ولولا الله سبحانه وتعالى وفضله ورحمته لرأيت أعظم مما أقول، ولكن الله حافظ دينه سبحانه وتعالى وحافظ أوليائه، فيذهب أولئك ويكبتون ويبقى الحق ويصفى الصف كما تعلمون، أو يصفو الصف وأولئك يذهبون. وقد علمتم من سعى في الفساد بين المشايخ، وقد صرح أصحابهم وتفاضحوا فيما بينهم. فإن الذي سعى بين الشيخ ربيع وبين الشيخ يحيى هو عرفات المحمدي المجرم، فهو مجرم من المجرمين في الدعوة السلفية، لا سامحه الله حتى يتوب ويؤوب ويعترف بإجرامه وفساده في الدعوة. فإن هذا المجرم هو الذي سعى في الفساد كما صرح بذلك أصحابهم. وأن عرفات تواصل معنا، هكذا صرحوا، تواصل معنا وقال لنا الشيخ ربيع يحب الشيخ يحيى ولا يمكن أن يتكلم في الشيخ يحيى، ولكن نحن ندخل عليه بهذا المدخل. فكيف هذا المدخل؟ قال يأتيه الشام، يأتيه اليمني، ويأتيه النجدي، وكل واحد يشتكي من الحجوري، وأن الحجوري فعل حتى يصدق، وإذا صدق سيتكلم بعد ذلك. وفعلا نجحت هذه الخطة الشيطانية، ولكن أين تذهبون من الله؟ فأفسدوا ذات البين. إي والله أفسدوا ذات البين، والله أمر بإصلاح ذات البين، وهؤلاء الشياطين ويعزهم الشيطان الرجيم، فيسعون في فساد ذات البين، والصلحاء يسعون في رأب الصدع وإصلاح ذات البين، لتعلم أن هؤلاء أشرار وأن هؤلاء وراءهم من وراءهم. فلا يسعى في فساد ذات البين بين السلفيين والعلماء إلا رجل خبيث النفس وخبيث الطوية والنية، ونسأل الله العافية والسلام. الشيخ ربيع وفق الحق في آخر أمره رحمه الله، وأخبر أولئك الزائرين بمحبته الباقية والدائمة بإذن الله لشيخنا يحيى، فقد صرح بذلك وأخبر بهذا،
وأخبر قبله أيضا أنه انتهى الخلاف بينه وبين الشيخ يحيى إلى الأبد. هذا يدلك على محبة للسلفية فعلا، والله على محبته للسلفية. وإن خالفنا كما يقول أحمد في إسحاق فيقول أفضل من عبر الجسر أو مر بالجسر إلى خرسان إسحاق، وإن كان يخالفنا في بعض الأشياء، فلا يزال الناس يخالف بعضهم بعضا، لا يزال الناس يخالف بعضهم بعضا. الشيخ ربيع وإن حصل خلاف بينه وبين أبنائه بسبب الوشاة وبسبب المجرم عرفات، إلا أن الله سبحانه وتعالى قد أبان الحقيقة وقد أظهر جمال الشيخ ربيع الذي قد عرف به قبله، ولكن ما تركه المفسدون هؤلاء، سعوا في فساد الأمر. فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. فالشيخ ربيع مات على السلفية فيما نحسبه، والله حسيبه، ومات على السنة. ومن مات على السنة فلا تخفوا، من مات على السنة فلا تخفوا. ماذا سيقول الأعداء؟ ماذا سيقول عرفات الذي سعى في فساد هذا العالم الجليل، وسعى في فساد وده مع إخوانه وأحبته ومحبيه؟ ماذا سيكون عرفات موقفه؟ وما الذي سيلقى الله سبحانه وتعالى به بعد هذا الفساد العريض الذي خططوا له ومكروا به أو مكروه وأرادوه؟ ما هو جوابهم عند الله يوم تبلى السرائر؟ هؤلاء ناس فيهم من الإجرام ما فيهم، فالحمد لله الذي فضحهم. وأما السلفيون فهم أهل إنصاف وأهل عفو وصفح. فالحمد لله دعوتنا ولله الحمد ما يضرها كلام المتكلمين ولا يضرها مكر الماكرين، هي دعوة الله، والله مطلع على عباده وهو يرى سبحانه وتعالى ويدفع. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. فالله يدفع جل وعلا بمن شاء من عباده، يدفع عن الحق ويسر من شاء من يدفع عن الحق. فهذا الذي نعتقده في الشيخ ربيع رحمه الله تعالى. وذهاب العلماء كما تعلمون ثلمة ليست بالسهلة في الإسلام، ويفرح أهل الأهواء بذهاب أهل السنة وذهاب علماء السنة، يفرحون. وننصح إخواننا ألا يروجوا شيئا من ذلك، وألا يتفوهوا بما يضرهم، فقد حصل ما حصل، وصاحب الشان قد عفا، والحمد لله صاحب الشان قد عفا، وهذا خير كثير. وما حصل للدعوة السلفية ما ضرها والله، وقد علمنا العلة، وإذا علم السبب بطل العجب. علمنا العلة التي حملت الشيخ ربيع، لا منهج ولا عقيدة خالف فيها الشيخ يحيى حفظه الله، وإنما الوشاة هم الذين حملوه على الكلام ذا، وأن هذا حدادي وأن هذا كذا. أولئك الذين اجتمعوا من كل مكان ومن كل حدب وصوب ليقرروا هذا الأمر على أنه يتكلم في الحجور، وأن الحجور عنده كيت وكيت، فأخرجوا منه تلك الكلمات عفى الله عنه. أما هم حزبيون مبتدعة ضلال، وهو رأى أن هذا الذي بلغ به اجتهاده، ولكنه اجتهاد خاطئ، ونسأل الله أن يعفو عنه وأن يرحمه. وقال عرفات ممن قاله إنما يتكلم الشيخ ربيع في الشيخ يحيى سيسقط عند المشايخ مشايخ عدن الزنابيل، هؤلاء الصلاح كنتوش وزكريا مدري من مدبر ذاك وعباس جونة، سيسقط عند المشايخ إنما يتكلم في الحجوري. صحيح والله ما تسوى بصلة عندنا، ما يسووا شيئا هؤلاء المشايخ أصحاب الفتن، الحمد لله خابوا وخسروا. وكل من سعى في فساد العلماء أو فساد الود وذات البين بين أهل الخير وأهل الصلاح وأجلهم العلماء فإنه خاب وخسر، وسيلقى مغبة فعله وسيلقى عوائد شره. الحمد لله نحن نترحم على علمائنا وندعو لهم، وإن حصلت إساءة فنسأل الله أن يعفو عنا وعنهم. وأما هم فهم ضلال منحرفون مبتدعة. إلهنا سبحانه.